هذا هو الكاطو اللي لازم تجربيه باش تخلعيهم بالبنه وتنجمي ترجعيه اقتصادي لو كان تخدميه بالكاوكاو. شوفوا يبان شباب بزاف وساهل بزاف في الخدمة تاعه، يديمولا facilement، ما تخافوا منه يتكسر لكم ما والو. شوفوا نبدا نخدم ال crumble. هذا ال crumble تقدو تعوضوه بالبسكوي يا جماعة. انا درت فيه 50 غرام تاع بندق، تقدو ديروا 50 غرام تاع كاوكاو. نزيد ندير فيه 50 غرام مارغرين، 50 غرام فرينه. تقدو ديروا مغرف sucre glace، بصح انا ما بغيتش ندير sucre glace باش يجيني الكاطو تاعي ما يجينيش حلو، باش نكسر الحلاوة تاعه. نعجن ديك العجينة، نديرها طيب في papier cuisson على فرن مسخن مسبقا على 180 درجه. وهنا رحت جبت الحشو اللي راني باغي نديرها. تقدو ديروا اي pâte à tartiner تساعدكم وتبغوها. درتها كيما هكا كريات ودرتها تجمد في ال congélateur. هنا ال crumble تاعي طاب، فتته غير بيديا، هو بروحه يجي طري بزاف، يجي بنين بزاف على البسكوي جماعة. ولا درتو بسكوي ديروا بسكوي يكون بنين. هنا جبت شوكولا ذوبتها، هذه جبت هذه تاع la saveur. تقدروا ديروا chocolat blanche، تقدروا ديروا شوكولا بالحليب، تقدروا كيما طلع لكم le goût تاع الشوكولا اللي تبغوا ديروه ديروه. زدت معاها 150 غرام تاع chocolat à tartiner، زدت معاها هذاك ال crumble، سما هذيك 200 غرام تاع شوكولا، زدت لها 150 غرام chocolat à tartiner و150 غرام هذا تاع crumble، وتخلطت le tout كاع خلطت. ومن بعد كي رحت جبت ال moule هذا تاع الورده اللي باغي نخدم به، درت هذاك كيقولوا له ما على باليش، ودرت في الوسط هذاك الحشو، ومن بعد زدت عمرت من الفوقه بهذاك الحية. ومن بعد كي درتهم في ال congélateur، كي شدوا روحهم ديموليتهم facilement، ما يتكسروا ما والو. في التالي يجوا طريين. شفتوا في البداية تاع الفيديو كيفاش طبست الحبة طرية. ومن بعد لصقتهم في هاد الطبقة المقرمشه. تقدروا ديروا في بلاصتها صابلي كيما طلع لكم تبغوا ديروها تبغوا. لا بغيتوني نشارك معكم الوصفة تاعها نشاركها معكم تاع هذيك الطبقة المقرمشه، ساهله سهلة بزاف. وهنا زينت بالبندق، تقدروا تزينوا باي حاجة تبغوها. قلت لكم تقدروا تخدموه بالكاوكاو، تقدروا تخدموه باللوز، تقدروا تخدموه بال pistache، تقدروا تخدموه بحاجة اللي تعجبكم خدموا بها ويجي vraiment بنين. وعلى بالي بلي ما غاديش تندموا كي تسيوه. نموت عليكم. هذا هو الكاطو اللي لازم تجربيه باش تخلعيهم بالبنه وتنجمي ترجعيه اقتصادي لو كان تخدميه بالكاوكاو. شوفوا يبان شباب بزاف وساهل بزاف في الخدمة تاعه، يديمولا facilement، ما تخافوا منه يتكسر لكم ما والو. شوفوا نبدا نخدم ال crumble. هذا ال crumble تقدو تعوضوه بالبسكوي يا جماعة. انا درت فيه 50 غرام تاع بندق، تقدو ديروا 50 غرام تاع كاوكاو. نزيد ندير فيه 50 غرام مارغرين، 50 غرام فرينه. تقدو ديروا مغرف sucre glace، بصح انا ما بغيتش ندير sucre glace باش يجيني الكاطو تاعي ما يجينيش حلو، باش نكسر الحلاوة تاعه. نعجن ديك العجينة، نديرها طيب في papier cuisson على فرن مسخن مسبقا على 180 درجه. وهنا رحت جبت الحشو اللي راني باغي نديرها. تقدو ديروا اي pâte à tartiner تساعدكم وتبغوها. درتها كيما هكا كريات ودرتها تجمد في ال congélateur. هنا ال crumble تاعي طاب، فتته غير بيديا، هو بروحه يجي طري بزاف، يجي بنين بزاف على البسكوي جماعة. ولا درتو بسكوي ديروا بسكوي يكون بنين. هنا جبت شوكولا ذوبتها، هذه جبت هذه تاع la saveur. تقدروا ديروا chocolat blanche، تقدروا ديروا شوكولا بالحليب، تقدروا كيما طلع لكم le goût تاع الشوكولا اللي تبغوا ديروه ديروه. زدت معاها 150 غرام تاع chocolat à tartiner، زدت معاها هذاك ال crumble، سما هذيك 200 غرام تاع شوكولا، زدت لها 150 غرام chocolat à tartiner و150 غرام هذا تاع crumble، وتخلطت le tout كاع خلطت. ومن بعد كي رحت جبت ال moule هذا تاع الورده اللي باغي نخدم به، درت هذاك كيقولوا له ما على باليش، ودرت في الوسط هذاك الحشو، ومن بعد زدت عمرت من الفوقه بهذاك الحية. ومن بعد كي درتهم في ال congélateur، كي شدوا روحهم ديموليتهم facilement، ما يتكسروا ما والو. في التالي يجوا طريين. شفتوا في البداية تاع الفيديو كيفاش طبست الحبة طرية. ومن بعد لصقتهم في هاد الطبقة المقرمشه. تقدروا ديروا في بلاصتها صابلي كيما طلع لكم تبغوا ديروها تبغوا. لا بغيتوني نشارك معكم الوصفة تاعها نشاركها معكم تاع هذيك الطبقة المقرمشه، ساهله سهلة بزاف. وهنا زينت بالبندق، تقدروا تزينوا باي حاجة تبغوها. قلت لكم تقدروا تخدموه بالكاوكاو، تقدروا تخدموه باللوز، تقدروا تخدموه بال pistache، تقدروا تخدموه بحاجة اللي تعجبكم خدموا بها ويجي vraiment بنين. وعلى بالي بلي ما غاديش تندموا كي تسيوه. نموت عليكم.